سلام البنات، اليوم جيتكم فيديو جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم خرجنا مع بعضنا انا وحماتي وسلفتي. سلفتي déjà هبطت الفطور هذا وانا هزيت معايا كيك وعملنا جو حسيل. فطرنا غادي فطور الصباح، تعدى نهار يا محلاه. بعد ما روحت يعني قمت ارتحت شوية وقمت قلت خليني نمسح الثلاجة، عملت لها تنظيفة بالقدي. لازم حتى ولو خرجنا لازم هاك الشورب بعد ما تروح. شفت شنو زايد المسحقوش لوحته ونظمتها باش حتى كي نحط فيها تبدا منظمة. هذاك حتى بالقدي. انا جيت ننظف الشباك. تنسونيش عاد البنات في ال commentaire وفي ال j'aime، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. تو جماعة الباك ربي ينجحهم وربي يفرحهم، ربي يفرح كل أم يا ربي، كل تستنى فرحة صغيرها ربي يفرحها. بعد ما كملت مشيت عملت دورة في عزيزة أنا وصغيراتي. حسيلو هانا نهار اليوم، نهار خروج ونهار شور كل ما بعض. أنا الدنيا سخونة، الدنيا سخونة برشا، على خاطر لازم الواحد يفرهد على روحه شوية. سخنت بالقدي بالقدي. على خير، وتنسونيش البنات في ال j'aime وفي ال commentaire.